شو صار لك امبارح بالليل؟ ما نمت ساعة على بعضها. والله شكلي خبصت بالدواء، انخبص الحابل بالنابل. اوف، اصعب وجع. يمكن صار معك تداخلات دوائية، مصيبة والله. تداخلات دوائية؟ مزبوط، بس نسيت شو اسم الدواء يلي اخذته. الله يهديك، كم مرة قلت لك لا تخبص بالدواء؟ شو شكل الدواء يلي اخذته؟ اخذت حبتين من علبتين دواء، الدواء الاول لونه مثل لون الخس، والدواء الثاني لونه مثل لون المكدوس. اما عليك وصف شيء مو طبيعي، قال لون المكدوس. طيب شو مرسوم على علبة الدواء من برا؟ العلبة الاولى مرسوم عليها نسر وماسك برجليه قطار، والعلبة الثانية مرسوم عليها دودة وبايدها طخاخة. بدك تجننا اليوم؟ اتذكر اسماء الدواء لشوف. دواء الحبة الحمراء، اخر كم حرف من الدواء بتذكر اسمه دون مون كون هيك شيء، كورتون مودون كورتوزون. بس امي بس لا تفضحنا وتصير تخترع اسماء من راسك. شو الدواء الثاني؟ والدواء الثاني اخره بوني موني هيك شيء، خرنوبي، فازلين، بنادول. شو هذا الدواء تبعك؟ بعيد كل البعد عن الدواء يلي ببالي. والله حيرتنا معك ها. الدواء يلي اخذته امبارح بنادول احمر وبنادول اخضر، خلاص. لا لا مو بنادول والله. امبلا امبلا بنادول، بس انت ناسي. لا تجننوني، انا بعرف البنادول مزبوط، مو بنادول. بنادول يعني بنادول. بنادول بنادول. شفت؟ قلت لك راح اعمل لك كاسة ينسون بتعمل لك فرمته للمعدة وخلاص.